ملك الشرقي. احنا الناس الفقرة العاشت مظلومة وما عندهم صار، احنا اللي بني بيوت العالم لكن ما عندنا بيوت. احنا الناس الفقرة العاشت مظلومة وما عندهم صار، احنا اللي بني بيوت العالم لكن ما عندنا بيوت. احنا الناس الفقرة العاشت مظلومة وما عندهم صوت، احنا اللي نبني بيوت العالم لكن ماكو عندنا بيوت. احنا الناس الفقرة العاشت مظلومة وما عندهم صوت، احنا اللي نبني بيوت العالم لكن ماكو عندنا بيوت. احنا المنسيين بكل شيء وحتى ذكرنا اصلا مات، احنا اللي ما حد يتذكرنا بس من يحتاجون اصوات. احنا اللي من باجوا ما بقنا، احنا اللي خبزتنا بعرقنا، احنا اللي من باعوا ما بعنا ما بعنا، والله ليش ما وضعنا. احنا المظلومين بكل شيء حتى ذكرنا اصلا ما، احنا المحد يتذكرنا بس من يحتاجون اصوات. احنا اللي باعوا وما بعنا والله اللي يشهد قاسي وضعنا، احنا اللي الباقة وما فوقنا، احنا الخبزتنا بعرقنا. صار السير جروح البينا تتفرج مشن هالناس، صاروا بينا وعبروا بينا وشلناهم تاج على الراس، لكن من احتاجناهم لا من نخوة ولا احساس، مثل النسر يعبر العالم بس برجليهم ينساس. لك مثل الجسر يعبر العالم بس برجليهم ينداس. صح فقر احنا، بس احنا الفقر عيال الله وما ننجاز، وافتهموا يا الاسيسونه صح طيبين احنا وما نحكي، بس نشور والعباس، بس نشور والعباس. بس احنا الفقر عيال الله، عيال الله احنا ما ننجاز، صح طيبين احنا وما نحكي بس نشور والعباس. بس احنا الفقر عيال الله، عيال الله احنا ما ننجاز، صح طيبين احنا وما نحكي بس نشور والعباس. ياهو فكر بالماعده وياهو قال يجيب منين، ناس ينامون بنص خبزه وبنص خبزه وشبعانين، وعالم ما يشبعون بكل شيء وسفرتهم توصل للصين. يا وطن ايش وقت تحسبينه، يا وطن ايش وقت تحسبينه، احنا الناس التعبانين يا شدة ما نوقف فيها ونتحزن بيها حزاميا، والما وقفوا شالوا خيرك واحنا بخيرك منسيين. يا وطن المحروق اوراقك صار الزين ويا.